فيديو جديد على زيزا لاند. اهلا بكم. الفيديو النهاردة هنتكلم فيه عن اصوات الفاولز لما يبقى فيه 2 فاولز مع بعضيهم. احنا عارفين طبعا الفاولز 5 حروف، ال A وال E وال I وال O وال U، وعارفين اصواتهم كل صوت لوحده. ولو مش عارفين هتلاقوهم في فيديو موجود على القناة في القائمة بتاعة تعليم القراءة للأطفال. الفيديو التاني موجود عليه الفاولز، لكم اللينك بتاع الفيديو. النهاردة هنتكلم عن أصوات الحروف المتحركة لما يكون في 2 vowels مع بعضيهم. أول صوت معانا هو الصوت A. الصوت A بلاقيه في حاجة من 5 مجموعات: ال A وال Y، ال A وال I، ال A وبعدين في consonant وبعدين E. طبعا زي ما احنا عارفين ال consonant اللي هو الحرف الساكن، وال E وال I وال E وال Y. تعالوا نشوفهم مع بعض بالتفصيل مع أمثلة والنطق بتاعهم بيبقى ازاي. play, may, day, tray, tail, snail, train, rain, game, gate, cake, face, 8, beige, wait, neighbor, bay, obey, grey, pray. الصوت التاني معانا لما يبقى عندنا A وبعدين double L، صوتهم مع بعض بيبقى all all. هنشوف أمثلة على الصوت وكلمات. call, ball, mall, tall. الصوت E هلاقيه فين؟ هلاقيه لما يكون عندي double E، ولاقيه لما يكون عندي E و A. ولما وملحوظة على ال E وال A، أنا مش ممكن ألاقي A E جايين ورا بعض كده اهو لازقين في بعض. لو في A و E لازم يبقى في consonant فاصل ما بين الحرفين، انما ملاقيش A E جايين ورا بعض كده. ده مش موجود في الانجليش، الا لو الكلمة جاية من اللاتيني، ودي موجودة في كلمات قليلة قوي. ممكن كمان ما تصادفناش خالص يعني. فاحنا عندنا ال A consonant E زي ما قلنا هننطقها A، انما ال EA بننطقها E. وعندنا ال I وال E كمان لما يجوا جنب بعض بننطقهم E، زي الأمثلة اللي هنشوفها دلوقتي دي. feet, teeth, green, cheese, meat, heat, beach, clean, niece, thief, peace, brief. المجموعة الرابعة معانا النهاردة هي ال I. الصوت I أو long I هلاقيها في ال I consonant E، وهلاقيها في ال IGH، والفاينل Y أحيانا بتتنطق I وأحيانا بتتنطق E. وفي ال I E هنشوف مع بعض الأمثلة. like, bike, 9, kite, high, light, night, sigh, cry, dry, shy, fry, tie, pie, diet, lie. ال O sound هلاقيه لما يكون عندي OA O consonant E، أو OE على طول، أو OW. تعالوا نشوف الأمثلة. coat, boat, soap, toad, phone, robe, hope, home, toe, goes, potatoes, cargoes, snow, slow, window, show. بعد ما شفنا الأمثلة رجعنا تاني لل OW، لأنه ال OW ليها صوت تاني غير ال O، هو أو، وبيشاركوا في نفس الصوت ده ال O وال U. يبقى نخلي بالنا ان ال OW ليها صوتين. فلو انا معرفش الكلمة دي بتتنطق ازاي يبقى لازم ارجع للديكشنري عشان اعرف اذا كانت او ولا او. تعالوا نشوف ال OW وال OU لما بيتنطقوا او. cow, now, wow, allow, house, mouse, out, cloud,
عندنا بعد كده اليو كونسونانت اي، هلاقيها بتتنطق يو زي الأمثلة اللي جاية دي. cute, cube, mule, huge. وآخر مجموعة معانا ال O وال Y وال O وال I. ال O وال I وال O وال Y بننطقهم I زي ما هنشوف في الأمثلة اللي جاية دي. boil, coin, join, oil. boy, toy, enjoy, annoy. الفيديو ده إهداء لمامي، كانت طالبة إنها تعرف ازاي أصوات الفاولز لما بيكونوا اتنين مع بعض بيتنطقوا ازاي. لو عايزين فيديو معين عن حاجة معينة قولولي في الكومنتات، وإن شاء الله هقدر أعمل لكم فيديو عن حاجة معينة انتوا عايزينها. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. هشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.